يلا خاين احنا ما نحبه، والعرصة احنا نأدبه. اسمع، خاين احنا ما نحبه، العرصة احنا نأدبه يا ولد. اسمع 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 اسمع، لو كل البشر بلتموا الخاين نلعن امه. ايه شد شد عليهم شد. هذا وقتي وزماني واني السبع بميداني، هذا وقتي وزماني واني السبع بميداني. يرخص دمي لاصحابي، يرخص دمي لاصحابي، السيف بيمنى لي ينخاني. هذا زينة زينة زينة. يلا حمودي.